السلام عليكم أعزائي المشاهدين، معكم أمينة. اليوم كيف ما تعود دائما نعطيكم فيديوهات مختلفة ومتنوعة. اليوم اختاريت ندير لكم هذا الفيديو اللي هو من كوزينتي وهو عبارة عن كيكة على شكل زيبر، كتجي على هذا الشكل بمذاقين ولونين مختلفين. تابعوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تشوفوا الكيكه ديالنا كي كتجي وتشوفوا المقادير ديالها وطريقه التحضير. كما قلت لكم اعزائي المشاهدين، بالنسبه لهذه الكيكه اللي هي على شكل الزيبر كتجي بجوج ديال الالوان، اللون ابيض واللون اسود. كنحتاجوا ليها كما كتشوفوا المقادير التاليه: 4 البيضات، كاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت، 1 الحك ديال الياغورت، 2 معالق كبار ديال الكاكاو، 2 خمارات مغربلين، والكاكاو حتى هو خاصو ضروري يكون مغربل باش ما يكونوش فيه ديك الحبيبات. كذلك الشأن بالنسبه للخمارات، هي خاصو ضروري تكون مغربله. قبصه ديال الملح، وهذا 3 كيسان ديال الفورس من النوع الجيد اللي كيليق للكيك، واحد شويه ديال الحليب. راه كما كتشوفوا انا غادي دايره كاس، هو راه غنحتاجوا منه غير واحد شويه اللي غادي نخلطوه مع الكاكاو باش غادي نضيفوه في الاخير للخليط اللي تيكون هو خليط عادي باللون ابيض. غنضيفوا ليه الكاكاو مع الحليب باش كيولي بداك اللون اسود اللي هو لون ديال الشوكولاته. وواحد 2 معالق ديال الخل. هنا انا اختاريت الخل ديال الحامض حيت المذاق ديال الحامض كيتواتى مزيان مع الشوكولاط، كيعطي واحد المذاق رائع. اول مرحله كنديرو كما كتعرفوا كاملين هو اننا كنشدوا البيض، هو الاول كنوضعوه في خلاط كهربائي. البيض ديالنا بطبيعه الحال تنكونوا غسلناه من قبل وحطيناه وخرجناه من الثلاجه، بالنسبه للناس اللي كيوضعوه في الثلاجه باش ياخذ الحراره ديال المطبخ. عندنا 4 البيضات كما كتشوفوا، حجم متوسط، ماشي صغار وماشي كبر بزاف، حجم متوسط. كنشدوا البيض ديالنا كنديروه هو كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده، والحك ديال الياغورت، وقبصه ديال الملح، وكنتلاقاو باش نخلطوا مزيان الخليط ونرجعوا. هنا اعزائي المشاهدين شديت خلاط كهربائي، حطيت هذوك 4 البيضات كما وريتكم وقدمت لكم من قبل، وضعت كاس ديال السنيده، وضعت الحك ديال الياغورت وقبصه ديال الملح، وغادي نطربوهم. وحنا كنطربوا حنا كنضيفوا داك الكاس ديال الزيت، وحنا كنطربوا وحنا كنضيفوا هذاك الكاس ديال الزيت. غادي نوقف الكاميرا شي شويه حتى نطرب باش ما يجيش عليكم الصداع. هنا راه طربت الاخوان، طربت دوك المقادير مع الزيت، وسمحوا لي مع شد الكاميرا بيد وكنطرب خدامه بيد الاخرى، راه تخوا لي واحد شويه الزيت من هذا من الطراب. حاولوا نتوما ملي تكونوا كتسجلوا شي فيديو ما ديروش بحالي، حيت خاص ضروري اللي يكون معكم يشد لكم الكاميرا. راه داك الخليط كله خويتو في الباني اللي غادي نخدمو فيه. دابا غادي نضيف ليه الفورس. قلنا 3 الكيسان، 3 الكيسان، ويكون الفورس من النوع الجيد. كنطربوه مزيان بهذا الخلاط اليدوي حتى نحسوا به صافي راه هو هذاك تجمع لينا الخليط. وكنضيفوا ليه الخمارات ديالنا وواحد المعلقه ديال الخل ديال الحامض. كما قلت لكم هو راه كيجي زوين، كيبنن الكيكه وفي نفس الوقت كيتواتى مع المذاق ديال الشوكولاط. هي الخليط ديالنا درنا ليه الفورس
تيكون بهذا الشكل، الخليط ديالنا ما خفيف ما ثقيل. هانتو هذا هو الشكل ديالو. دابا غادي نضيف هذيك المعلقه كما قلت لكم ديال العصير ديال الخل ديال الحامض. نضيف هذيك المعلقه ونطرب ونضيف عليها هذا هو الخل ونطربها مزيان ونضيف الخماره ديالنا. انا هنا ضفت ديك المعلقه ديال الخل وطربت ليا. دابا غادي نضيف الخمارات ديالنا، 2 خمارات كما قلت لكم كنكونوا ربيناهم مزيان. كنضيفوهم ونخلطوا مزيان باش ما يتشكلوش لنا دوك الحبيبات. سمحوا لي تبقى شاده ليا الخميره في هذا الشكل ديال هذه، شاد ليا فيها الخمار ديالنا. انا غادي نطربها مزيان ونخلط العجين مزيان ومن بعد نتلاقاو. هنا الخليط ديالنا ها هو صافي راه واجد، ضفنا ليه الخمارات ديالنا. دابا المرحله اللي جايه اش غادي نديرو فيها، غنشدو هذا الخليط غادي نقسموه على 2 ديال الاقسام. واحد القسم غادي نحطوه جنب، غنخليوه هكاك واخد اللون اللي هو لون ابيض. القسم الاخر غادي نشدوه وغادي نضيفوا ليه دوك 2 معالق ديال الكاكاو اللي وريتكم ومعاه واحد شويه ديال الحليب باش يجي الخليط ديالنا متساوي في ما يكونش ثقيل بزاف. غادي نزيدو ليه واحد المعلقه ولا 2 معلقات ديال الحليب ونحطوهم ونتلاقاو. هنا اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا كملت التخليط ديال الخليط ديالنا، والخليط ديالنا قسمته على 2. بالنسبه للنوع الاول بقى واخد المذاق ديال دانون ديال فاني والخل ديال الحامض. داك الخل ديال الحامض راه حتى هو كيعطي واحد النسمه رائعه. وبالنسبه للنوع الثاني نفس الخليط، غير هو كنضيف ليه هذيك 2 معالق ديال الكاكاو مع 2 معالق ديال الحليب كما قلت لكم باش كيجيو متوازنين في الكثافه ديالهم. المرحله اللي غنديرو لها دابا كنشدو المول ديالنا، كنت مدهنها بشويه الزبده، كنبداو كنصبو كل نوع كنصبو وسط النوع الثاني. كنعاود ثاني بحال دابا دينا بالنوع الابيض كنصبو في الوسط، كنوسطو كنخويو في الوسط ديالو الاسود، وغاديين حتى كنكملوا جميع الخليط اللي عندنا. كما كتشوفوا اعزائي المشاهدين الكيك ديالنا ملي كنوضعها في المول كما قلت لكم كنبدا نصب كل نوع وسط الاخر. بحال دابا كنصب النوع الابيض وكنخليه ونحطو على جنب ونزيد نصب وسطو الاسود ولا اللي بمذاق الشوكولا، ومن بعد وسط هذاك اللي بمذاق الشوكولا كنزيد وسطو كنصب وسطو الابيض، وغادا على هذا الشكل حتى كنكمل الكميه اللي عندي كامله ديال الخليط. كيجي ليا الخليط على هذا الشكل كتجيك دائره وسط دائره كل دائره واخده لون مختلف عن الاخر وكيكون حتى المذاق مختلف. الخليط ديالنا قبل ما كندخلو الفرن كنشد بالنسبه للناس اللي عندهم لي كوردون كيكونوا صحيين كيشدوهم غاديو كيبقاو غاديين جايين بهم. انا ما عنديش كوردون استعملت هذا ديال البروشيت هو اللي استعملت. تميت غادا به بحال دابا مشيت من هنا هكذا حتى الوسط كنرجع ثاني هكذا كنمشي هكذا وكنرجع هكذا حتى جات لينا الكيك ديالنا على هذا الشكل ولا هذا الموتيف هذا. دابا ملي كملنا الكيك ديالنا غادي ندخلوها الفران ان شاء الله حتى طيب وتخرج، ونتلاقى معكم باش نوريكم كيفاش كتجي هاد الكيكه من بعد ما كنزينوها ان شاء الله. تابعونا وان شاء الله غادي يعجبكم الفيديو ديال اليوم والكيك بالضبط ديال اليوم. انا كما كتشوفوا اعزائي المشاهدين هي الكيكه ديالنا راني خرجتها من الفران تجي على هذا الشكل هذا.
دابا غادي ندوز باش نسقيها. باش غادي نسقيها بواحد الكاس ديال الماء، حيت ما متوفرش عندي الليمون. ما هو لا سقيتيها بالليمون كتجي افضل. كاس ديال الماء وواحد 2 معالق ديال السنيده، واحد شويه د لاغوم ديال الليمون، حيت ما متوفرش عندي الليمون. غنخليهم يطبخوا مزيان ونسقي بهم الكيك ديالنا. ومن بعد غادي نزينها بالكونفيتور، ندهنها به باش تعطي داك اللمعان. وهاد النوع ديال الشوكولات اللي كيجي على هذا الشكل هو شوكولات ابيض واسود وبني. وهاد الحبيبات الفضيه غادي نسقي انا الكيكه ديالي ونزينها، ونتلاقاو باش نوريكم الشكل النهائي ديال هاد الكيك. السيرو ديالنا ها هو راه حضرته. دابا غنبدا نسقي به الكيكه حتى نحس بها راه هي شربات لينا داك السيرو. عاد ندير لها الكونفيتور باش يعطي داك اللمعان كما قلت لكم ونزينها. ها هو دا السيرو ديالنا. راه انا ما متوفرش عندي الليمون، درت فيه الروح ديال الليمون والماء والسكر. السكر كيبقى على حسب الذوق ديال كل واحد فينا. هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا على شكل الجزيبر. من بعد ما سقيتها ودهنتها بشويه ديال الكونفيتور باش يعطينا شويه ديال اللمعان، زينتها بهذوك الحبيبات اللي قلت لكم ديال الشوكولات المختلف الالوان، الاسود والبني والابيض، والحبيبات ديال على شكل كريات صغيره هما ديال الحلوى فضيين. في الاخير كتكون الكيكه ديالنا هي هذه. الكيكه ديالنا مني قدمت لكم الشكل النهائي ديالها، ملي كنبغيو نقدموها وكنقطعوها كنجينا لي مورسو ديال الكيكه على هذا الشكل، على شكل تموجات بلونين مختلفين. نتمنى الكيكه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، والطريقه ديال التحضير والتفسير ديال هاد الكيكه يكون وصل لكم كما العاده. وكيف موالفه كنقول لكم في كل فيديو، ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديالي ديروا لي لايك وشاهدوا من الاول حتى الاخر. راه الكيكه كتجي رائعه، كتجي وبنينه بنينه بنينه. ديروا لايك وتابوناو معنا في لاشين، وديما رفعوا الجرس باش وقت ما درت شي فيديو لحد شي فيديو يوصلكم. بقى لي غير نودعكم نقول لكم بسلامه وفي امان الله وبالصحه والراحه الكيكه.